شلونكم؟ ماكو يوم طبخ، صار يومين ما اطبخ، يعني شغلات هيج بسيطة. البارحة شفت البنات يحجون على شغلة، بس هي مو زينة اصلا، يعني هواي ناس هسه ترغب لها، بس هي والله تأذي الشعر على المدى البعيد. يحجون كانوا على الشعر المنفوش وشلون انه يعالجوه، عرفوا بمسرحات او اذن الحمامات الزيتية او حتى الكافيار دا يضيفوه او البلازما مال شعر هماتين زينة. انواع هنا السيرومات مال شعر، نفس مال وجهي ونفس المادة مالته، اكو سيروم مال شعر، ما اعرف اذا احد يعني وصل له هاي المعلومة، بس اكو ناس يعني تستخدمها بس الا من صورة وعندها مناسبة، بس هي لا، استخدام كل ما تغسلين كل زين نفشة الشعر. سيرومات كلش مهمة، لاني اذا اخذت ويا مال البشرة همتين مثلا شهر دا استخدم او اي نوع مال سيروم تصير مالته المادة هي هيك جيلاتينية، فتستخدموها يعني شفافة حتى ما تذوب، كلش ريحتها طيبة مثل مال الوجه، بس يجي مال الشعر وبأنواع، يعني بالكافيار، بال silk، او بال هذا الثاني كرياتين، فهمتين من الشعر رطب يعني 50% او حتى هو يابس تحطين على شعرك شوية هيك، همتين كل زين نفسه السيروم. الشغلة الثانية الحمام الزيتي، وهمتين يعني رخيص حمام زيتي، همتين كل زين نفسه ويرطب الشعر. شامبو تقرون مكتوب بيه شامبو بزيت، فذن شغلات مهمة يعني للبشرة حالهن، شامبو اليوم البشرة، للشعر، يعني الماي الحار كل شيء يأذي الشعر. هي هاي وبس.